الله الرحمن الرحيم. بداية أشكر الأستاذ الدكتور إبراهيم حلاوي جمعية النيل على دعوتي وعلى المؤتمر. يعني بننظم كل سنة وهو ليه خصوصية له موضوع معين، موضوع واحد من حاجة كويسة يمكن مش في مؤتمرات كتيرة. وأشكر الأستاذ شادر ونبتدي بسم الله الرحمن الرحيم. موضوع المانجمنت اوف كرونيك كاف and protracted bacterial bronchitis in children. الكاف طبعا معروف انها most common symptoms عندنا كلنا، وفي الاطفال تمثل حوالي 50%، وهو اكثر سيمتوم بعد مرض الموت في الاطفال. بتقسم الكاف تقسيمات كتير قوي، فدراي ويت و acute وكرونيك، سبيسيفيك ونون سبيسيفيك. الاكيوت والكرونيك فيها خلافات كتير في البيدياتريك، لكن يمكن عندنا في الادلت واضحه قوي. اكيوت اقل من 3 اسابيع، 3 8 صار اكيوت، بعد 8 اسابيع كرونيك. في ناس برضه بياخدوا هذا الراي في البيدياتريك، لكن المتفق على شبه يعني الاشهر حاجه ان الاكيوت كافر تشيلدرن اقل من 4 اسابيع. اكثر من 4 اسابيع هتبقى كرونيك، ودي يمكن امريكان كولج اوف ستيشن اختارت هذه التقسيمه ان اقل من 4 اسابيع يبقى اكيوت، اكثر من 4 اسابيع يبقى كرونيك. وليه قال كده بقى؟ لان معظم الاكيوت انفكشن بتتحسن يمكن البروف كومبليتلي قبل 4 اسابيع، ومعظمها بيبقى فايرال. بعد 4 اسابيع في الغالب مش هتبقى فايرال، وفي الغالب يبقى احنا لسه بدري قوي نقدر نعمل الانفستيجيشن اللي احنا عايزينه. في التقسيمه الثانيه بتاع سبيسيفيك كاف ونون سبيسيفيك كاف. سبيسيفيك يعني ايه؟ يعني في حاجه بتدل عليها على طول، يعني عنده هارت ديزيز وعنده بلابنج، عنده برونكيتس واضح، عنده فوري بودي، عنده اسبريشن، عنده لوجيكال ديسبنسر، في حاجه بتدل على الاندرلاين كوز في الفيشيال ايفالويشن. نون سبيسيفيك مفيش كاف بيلتر، بيسموها كاف بيلتر. سبيسيفيك كاف بيلتر ده مبقاش موجود، بقى مفيش حاجه واضحه تكون ده ديزيز محدد هو اللي عمل الكورونيك كاف، دي نون سبيسيفيك. الكوز اوف كورونيك كاف تشد طبعا اسم كبير جدا على راسه الانفكشن، لكن في سبب مهم قوي احنا بننساه ويمكن البيرنتس كمان بينسوه، بس مش موجود في السجن، يسبب كرونيك كاف للتشيلدرن. يبقى الاب سموكر، وفي نفس الوقت الكاف مش راضي يروح، مش راضي يتحسن. طبعا لسه كبيره زي ما قلنا هذا الكاف او الوي كاف سندروم، جاستروتوجيال فلاكس او كارليكوزس. الحاجات دي معروفه. في الاكيوت والبساط اكيوت كاف للتشيلدرن اللي قلنا اكثر من اقل من 4 اسابيع، معظمها من فايرال انفكشن، ده السبب الرئيسي اللي في عندنا كلاسيكال رايت حاجات سبيسيفيك زي بارك الكف مثلا او جروب الكف. ده هتبقى في ايه؟ هتبقى في الكلوز سبازموديك جروب او تراكيبلوميجالي او كلات الضغط. هم الكف الكحه اللي بتصفر، عايز تقول لك الكحه بتصفر كده وبيكح، دي هذه الكف سايكوجينيك وغالبا بتختفي بالليل، اسمها هم الكف ودي يوجوالي ابسنت دورينج سليب. الباروكسيزما الكف سواء معاه فوميتنج ومعاش بتاعت البرتص طبعا احنا عارفينها كلنا. استكانته كف بالذات في الاطفال تقطع كده، دي علامه على ان في كلاميديا انفكشن. الكورونيك والكف الكورنيك ده معناها سبب تنتيوز الموضوع النهارده، او كف اسوشيتد بالديسني والويد، دي غالبا بتبقى ازمه. الكف بوينتر هي سنه كبيره قوي، الدلالات وحاجه تقولين على طول ايه سبب الكف. في حاجات سيستميك وحاجات بالمونري. السيستميك مثلا عند كارديو كونجيتال ديزيز، ده هيبقى بيه انفكشن غالبا ديجيتال ثيرابي، كونجيتال انوميتال اللي سمعناها كل النهارده، وفي لاتوسرايد دلاله على الفيميل ديفيشنسي مثلا. الميديكيشن يمكن قليله قوي في الاطفال، مش هتفيد الفرق بالظاهر الا يمكن الواحد عنده بروفايد بوتنشال طفل صغير، نيورو ديفورمنتال انوماليز، دي دلاله على ان هيحصل شوكينج، هيحصل اسبريشن كل شويه، هيحصل فيه كرونيك كاف. الفيبر طبعا دلاله كبيره، ديفيشنسي وفيلينج ديفيكالتيز وهيستوري كونتاكت يدل على ان في تبروز لو كونتاكت التوبر ترانسميشن، يبقى الكاف دي ممكن تبقى احتمال تي بي. البلمونري كاف بوينتر زي الشيست بي، هيبقى في كلورايتس، هيبقى في نمونيا، ممكن الديلي موست والكاف بتاعت الموتس طبعا دلاله كبير جدا، والكارت نمونيا كلنا يمكن عارفين الحاجات بتاعت الكاف بوينتر بتاعت البلمونري. ايه الويت كاف؟ الويت كاف دي احنا عندنا في العضلات اسمها بوزيتيف كاف. طب العيال الصغيره ما بتعملش بوزيتيف كاف، ما بتعملش بوزيتيف، خلاص هي تسمى كاف. لما يبقى طلع في الكتب هتسميها بوزيتيف كاف. عشان كده المحاضره كانت الويت كاف. كورونيك ويت كاف signifies the presence، اهي الدلاله بتاعت اول حاجه على الولد عنده كحه
ويت كاف ديت اكتر من 4 اسابيع وكرونيك دلاله على ان في ايروي سيكريشن. ايروي سيكريشن اكتر سبب ايه؟ اكتر سبب ايه؟ انفكشن او في الكونجنتال مش جالها انفكشن بعد كده. فالكرونيك ويت كاف نص كومبوز فيها هيبقى الانفكشن. Early diagnosis and management of chronic bronchial cough likely important for future health. ليه بقى؟ لأن هيعمل بعد كده سيرفيولاتيف لانج ديزيز وبعدين يقلب ببرونكيتس لو كملت. يبقى الستيج الأخير بتاعها البرونكيتس. إيه الفرق بين السيرفيولاتيف لانج ديزيز والبرونكيتس؟ السيرفيولاتيف لانج ديزيز يبقى فيها ويك كاف كرونيك أكتر من 4 أسابيع لكن مفيش اناتوميكال ديستراكشن. تعمل هاي ريزوليوشن سي تلاقي السي تي والموضوع بنشوفها كتير في الأرض حتى. تلاقيه مش كرونيك برونكايتس مش ماشي في الكرايتيريا بتاع الكرونيك برونكايتس لكن دايما بيكح وبيتجرب فترات طويله جدا تعمل هاي ريزوليوشن ما تلاقيش ان في برونكيتس. ده لسه ستيج قبل البرونكيتس اللي هو كرونيك سيرفيولاتيف لانج ديزيز. الترم الجديد كده سمى كده قبل البرونكيتس. لو استمرينا فيها وما اتحسنش ما اتعالجش هيقلب ويبقى ديستراكشن يعني برونكيتس. هنا في بيبر منشوره في البيدياتريك ان كان جماعه صغيرين عملوا برونكوسكوب لاطفال صغيره من سن نوم لسن 3 سنوات ولقوا ان معظمهم او يعني تقريبا نص هو بيولد والنص الثاني من بيولد في البرونكوسكوب. لما جم عملوا شافوا بكتيريا فيها كان في بكتيريا كاتشر نيجاتيف في 54 وكاتشر بوزيتيف في 46%. ولو ان الكاتشر نيجاتيف دي مش معناها برضه ان السيرفيس قال ان مفيش بكتيريا، لا ممكن يكون في بس ما في الكاتشر او فايروس. طبعا ما ننساش الفايروس اللي كان جزء كبير بس احنا قلنا الفايروس اكتر في الاكيوت قبل 4 اسابيع وبعد 4 اسابيع بتبقى كرونيك بتبقى مصري بكتيريا. ولما عملوا الكاتشر لا المشكله في الترايس 17%، ستريبتوكانوليا في 20%، نون تايبل موفرس انفلونزا في 49%. ده الحاجات اللي لقوا فيها اورجانيزم. دي بوجه عام في الويك كاف. ايه بروتكتيف بكتيريا برونكايتس هي معظمهم اللي بتوصل كرونيك كاف معظم السبب الرئيسي فيها بروتكتيف بكتيريا برونكايتس. بروتكتيف يعني ايه؟ ريزيستنت بكتيريا برونكايتس وعدت فتره طويله لها 3 كرايتيريا اتفق عليهم كلينيكال وواحده كرايتيريا لاب وذلك بتقسم نوعين كلينيكال بيز ولابوراتوري بيز. الكلينيكال بيز البوتيزيس اوف كرونيك ويك كاف اللي احنا قلنا عليها ديفينيشن اكتر من 4 اسابيع. الكرايتيريا الثانيه ثيرابيوتيك تيست ان تتحسن فجاه الطفل ده اسبوعين انتي بايوتكس اللي معروفه في المكان اكورد الكاتشر والسيفتي الموجوده لكن هم معظمهم بيتفقوا على الكومكس كلاس. والجماعه الانجليزي احنا شايفين دايما بيحبوا الماكرولايتس. الكرايتيريا الثالثه نو كوف بايتر. نو كوف بايتر مفيش حاجه دلاله واضحه على ان في سبب معين في هذا الشايلد ان هو عنده كوف موجود. اللاب لو عمل باد او حتى يجي الاسبوع طبعا بعض الناس لو عمل بيو طب لا الاسبراتور باسوجين الديني ستيك والتمور ده 10 كل يونيفورم يونت بالمليلتر. دي بنسميها دي لاب كونفيرماتوري تيست للكونتراكت بكتيريا برونكايتس. يبقى كده كونفيرم بيلاب وده دايجنوستيك ما فيهاش بشرط ان ما يكونش العيان ده عنده بكتيريا اورجانيزم بكتيريا برتاسس او مايكروبلازما برونكولي او كمان نكون احنا عارفينها بالسيرم ليفل او بالسيرولوجي بتاع العيان ده ونشخص خاصه كلاميديا او مايكروبلازما. لو هنا في الكرايتيريا دي بقى كونتراكتد بكتيريا برونكايتس كونفيرمد باي اللاب اللي هو الفيلم. لها اسامي ثانيه البروتكتيف بكتيريا برونكايتس قلت مثلا كلينيكال فينوتايب بيسموها برونكايتس تشايلد هود او ريزيستنت اندو برونكيال انفكشن باعتبار ان هي انفكشن ريزيستنت وريسبيراتوري باسوجين اللي فيها 3 مشهورين لسه احنا دايما بنتكلم فيهم اللي هو الهيموفيلس انفلونزا ستريبتوكانوليا والتراليز. ده 3 مشهورين بيسببوا بروتكتيف بكتيريا برونكايتس. بروتكتيف بكتيريا برونكايتس في مصر مش كتير قوي عشان احنا ما شاء الله بنبدا دلوقتي من اول يوم وما بنستناش نقول عليه كل بكتيريا بتبدا الاطفال كله بياخد انتيبيوتيك يبقى استيجو فايلر في الشهر اللي بنقول عليه ده بيكون كله خد انتيبيوتيك. هي مشكله دي ظهرت هناك من 15 سنه 20 سنه بدات تظهر وتزيد لان في ريستريكشن على الانتيبيوتيك ما بيديش انتيبيوتيك في الفايلر ابدا ولا ستار تراك ولا الراجل يموت ولا كده كل معظم ما بياخدوش انتيبيوتيك فبيبقى حالات منهم تبقى مزن والتاني يبقوا حاطين هي البكتيريا البرونكايتس. ايه اللي يخليه بقى يجي البكتيريا وايه اللي يخليه يجي له بكتيريا انفكشن وتبقى ريزيستنت كده؟ حاجتين مشهورين عندنا في كل حتى في القدر البرودكشن البايوفيلم يكون سبب او يحصل امبيرمنت اوف ميكوسيلياري كليرنس بعد اسبراتوري انفكشن الفيروس ده حصل واحده من دول يا برودكشن بايوفيلم امبيرمنت اوف ميكوسيلياري كليرنس. طب البرودكشن بايوفيلم ده ايه؟ البايوفيلم ده ماتريكس بيحمي نفسه سبحان الله ربنا عامل كل حاجه تحمي نفسها حتى البكتيريا حتى حاجات الضاره بتحاول تحمي نفسها لا تبقى
فبتعمل البايوفيلم ماتريكس سكريتد باي سب بكتيريا which respiratory story يؤدي الى ايه بقى؟ ادهرنس اتاشمنت يلزق في البول مش عايز يمشي. وبعد كده بس ده فاسيليت اكسس بلوترانت يعيش ويتغذى كمان. وبعدين تكريز انتيبيوتيك فلتريشن ما يخليش انتيبيوتيك يصنع حمى نفسه بالماتريكس الموجود ده. وبعدين عمل بروتكشن اجينست انتيبيوتيك انا ما خلاش يصنع نوت افكت في الصدر كورس اوف انتيبيوتيك لانه عمل الماتريكس اللي حوالين منه. وبالتالي هيبقى انفكشن بقى ريزيستنت اجريسيف انتريت بيفور بارت بايوفيلم هيبقى مهم جدا في العلاج ان احنا قبل ما يكون البايوفيلم. الطريقه الثانيه ان يتقلب يبقى كرونيك يبقى عمل بروتراكتيف بكتيريا لونجايتس ان يكون في امبيرمنت اوف ميوكوسيليا كليرنس سواء ده كان جينيتال الحاجات الجينيتال كتيره اللي سمعناها زي سيستيك فايبروز برايمري سيليا ديسكاينيزيا وبراكيوماليشيا كل ده ساعد على امبيرمنت اوف ميوكوسيليا كليرنس او يكون نتيجه فيروس بتاعت اللي فيها فيروس اللي هو سباتيك انفكشن الايرلي تشايلد هود جاله انفكشن فيروس كتير ورا بعض فالايرلي تشايلد هود على نص سيلة هيقلل الامبيرمنت اوف ميوكوسيليا كليرنس يؤدي الى ستيجز يؤدي انفكشن او يكون كورنيك كنترول ازمه انفلاميشن وميوكاس بلاجنج وفي ميوكاس بلاجنج معنى كده كل ازمه من الانتيبيوتيك بروبلم لا حصل انفكشن وبعدين حصل امبيرمنت اوف ميوكوسيليا كليرنس وحصل ستيجز ويؤدي في الحاله دي الى انهانس باسكوليريتي لايف. شخصها ازاي؟ متركب بكتيريا برونكايتس اللي هي البي خاصه او بالسيمبتومز اول حاجه كلينيكال ما ننساش الكلينيكال في اي حاجه هي اهم بزنسها الكف لكن الكف ديت لازم ناخد بالنا ما تكونش ريكارنت ما تبقاش مرتكب بكتيريا برونكايتس يعني بيروح بقى له شهرين بس كل اسبوع اسبوعين يسرع شويه يجي له تاني انفكشن تاني يجي له تالت ما اسمهاش بكتيريا برونكايتس لا دي معناها ان فات الشهر كله كل الفور ويكس ده ستيل كافينج ويت كاف موجوده ما بتتحسنش ما بتروحش. بس ناخد بالنا بقى ايه؟ اي حاجه فيها سكريشن تبقى ريليتد بالمشكله. الولد ده بيجي ينام هيكح ده ازمه دكتورنا الكف فتيجي بالنا الازمه ويجي يتحرك الكح برضه الازمه فناخد بالنا دي مش الازمه لا هنا ويمكن الفيروس اللي معانا في الموضوع ده نتوه احنا اكتر لكن هي فيها سكريشن فيها اللي هقول دلوقتي بتغرف اكتر ابروبريت دي كمان كرايتيريا تفرعها عن الازمه وديسربتيف سليب طبعا وهي نوت ازمه طبعا نوت ازمه ليه؟ لان هي ويت كاف ونتيجه انفكشن لكن تشابه مع الازمه لانها نايت كاف زيها نتيجه اكسبريشن فقط انفكشن في الازمه بتعمل سكريشن برضه احيانا بالتالي تتفق معها. تيبيكالي كاف سو ماتش اللي بتبقى بير كاف بس بتبلغم كتير بيبقى عايز مكتوب بيبلغم كتير فنقول عليها جايه ازمه جاله هو جالي في الكف وفي الحقيقه بقى دي مش ويز دي راتب ايه؟ الراتب ده كورس نون موسيكال سايت جنريتد بدرجه ويز كتير قوي من البيلرز يقول الواد ده بحس بايدي كده البلغم بحس بايدي البلغم هو ده بحس بايده مليان بلغم ما بيكفش البلغم بتاعه ده لدرجه انه يحس بايده ده الراتب. شيستو بلغم غالبا ما بيبقاش فيها حاجه بس كان فيها رولسيكنينج واحيانا طبعا فايبريشن سواء بيبقى لو سنسيتيفيتي في مرتكب بكتيريا برونكايتس كل ده. البرونكوسكوب طبعا هو دايجنوستيك وبيتعامل معاه باب وقلنا هنعمل سكولينج فورمينج يونت وهيبقى في ايه؟ هيبقى في سكريشنز تيبيكالي سكريشنز دي في حاجه بقى كاركترستيك في البرونكوسكوب اللي بيبقى كولابسبل برونكاي لما يجي يشفط في الباب يبقى البرونكاي بقى كولابس اثناء اسبريشن. ادي برونكوسكوب صور دي طبعا دي شهيه باينه انها كده وباينه انها بيورلاند السكريشن بتاعتهم. في حاجه بقى اسمها اكستندد بروتكتد بكتيريا برونكايتس اكستندد يعني ايه؟ يعني عدت كمان اكثر من 4 اسابيع كفوا من الدوز افتر اكستندد كورس هنا 4 اسابيع بدل ما كان اسبوعين لا ده عايز 4 اسابيع عشان يتحسن. الريكارنت لو جيت 3 مرات في السنه 3 مرات كل مره في شهر واكثر من شهر وبياخد الانتيبيوتكس وبترجع تاني يبقى دي اسمها ريكارنت بروتكتد بكتيريا برونكايتس. ادي السيكولي اللي احنا مش عايزين نوصل لها اللي هي بروتكتد بكتيريا برونكايتس ممكن تبقى اكسين ممكن تبقى ضغط دهيت ممكن تبقى ريكارنت شويه داخلين مع بعض دول. ايوه الوسطانيه كورونيك سيدوريت فرانك ديزيز لو كانت موجوده وحصل فيها ريكارنس هتوصل للستيج بتاع كورونيك سيدوريت فرانك ديزيز. لو ما بقاش مضافه ممكن تبقى ريفيرسبل ولا ريفيرسبل لو اتحسنت وخدت العلاج اكتر هتاخد 4 اسابيع في العادي واكتر كمان وكل ريكارنت اتاك ما اتحسنتش هتبقى برونكيتس لو ما حصلش ريكفري. التريتمنت طبعا هيبقى ايه؟ هيبقى الانتيبيوتكس عشان نعمل هيت الانتيبيوتك ونعمل ريكيت الانتيبيوتكس. والحاجه الثانيه كمان نعمل ريسيفر
مش ناقص ان احنا نيجي بس نظروف كتير، لا تمام. البريستورات سوسايتي يعني جماعه الامريكان دايما كده بيحبوا الكوموكسيكلاف. البريستورات سوسايتي كده advice for 6 weeks oral antibiotics. وقالت الماكرولايت طبعا ما لقوش انها سبيل على الكوموكسيكلاف في علاج متاكد كده برونكايتس، لكن فيها ميزه ان احنا ممكن ندي ديلي دوز. هي ديلي دوز مش زي الكوموكسيكلاف كل 8 ساعات، لا هي دي وانس ديلي. وبعدين ممكن كمان لو هنطول اكتر من 4 اسابيع في التريتمنت ممكن ناخد 3 ايام 3 ايام في الاسبوع بس، 3 دايز في بالذات الازيثرومايسين. الامريكان كولج اوف سيست فيزيشن في سنه 2017 بنشاط وكاله الشيست عملت جايد لاين واكستندد ريبورت عن مانجمنت اوف ويت كاف للتشيلدرن، كرونيك ويت كاف للتشيلدرن والبروتكتيف بكتيريا برونكايتس. هيعملوا 6 ستيشن اختصارا لكل اللي فات ده كلته. لو لقوا عيل شايل اقل من 14 سنه ويت كاف، وبعدين الويت كاف دي ما بتتحسنش قبل 4 اسابيع، واداله انتي بايوتكس كوميكسيكلاف عنده جدا كوميكسيكلاف او حتى ايفين ازيثرومايسين وتحسن، اعتبروها ثيرابيوتيك تيست او فور دايجنوز فراكتيك بكتيريا برونكايتس. يبقى الستيشن الاولانيه الريكومنديشن بتاعها ان دي انتي بايوتيك تتحسن، يبقى دي كلينيكالي بيز دايجنوز فراكتيك بكتيريا برونكايتس. لو عمل كمان الثيرد ستيشن بقى ان هو شايل فراكتيك بكتيريا برونكايتس معاه عمل برونكايت ولا جفاش كلينيكال امبورتنس انفلوسكوات بكتيريا، لقى في بكتيريا اللي قلنا 10 أس 4 ويعمل ايه؟ ميوكوسيجري بيز، يبقى دي مايكروبيولوجيكالي بيز بروتكتيف بكتيريا برونكايتس. يبقى اما كلينيكالي بيز اللي هو كان انتيبيوتيك بتحسن اسبوعين، لا اما عملنا بال ولقينا الكل انفورم يونت 10 أس 4، فيبقى دي مايكروبيولوجيكالي بيز كونفيرمد بروتكتيف بكتيريا برونكايتس. نديله برضه 2 ويكس فابرويد انتيبيوتيك. طب ما تحسنش ندي 4 ويكس انتيبيوتكس عشان دي بروتكتيف بكتيريا برونكايتس، هنسميها بقى ايه؟ اكستندد بروتكتيف بكتيريا برونكايتس. طب خد كل دول ما ينفعش، يبقى لازم ندور بقى احنا على الاندر لاين كوز، ندور على كوب وينتر تاي عندنا ونعمل برونكوسكوب ونعمل بال ونعمل فرشه ونعمل سنسيتيفيتي عشان ندي التريتمنت. اخر ريكومنديشن كانت الفيرذر انفستيجيشن فريكشن بالبرونكوسكوب اند اور شيست كومبيوتر توموجرافي، اسسمنت اوف اسبريشن اند اور ايفالويشن اوف نيورولوجيكال كومبتنسي. ممكن يكون بقى نيورولوجيكال ديفيس من ديفيشنسي واحنا مش واخدين بالنا. الفاكسينيشن مالهاش رول ولا لها رول خالص فيها. في النهايه برضك ده مأكد ان احنا مش معنى كده ان احنا عندنا اكيوت باراسيتك انفكشن ولا الفيرال انفكشن، لا احنا ده كل الران نوت كل باراسيتك لحد 4 اسابيع. 4 اسابيع وستيل ويت كاف في الحاله ديت هندي الانتيبيوتيك فيجراسلي فور 2 ويكس وريجولار عشان نمنع البروتكتيف بكتيريا برونكايتس، وبالتالي نمنع الريسبيراتوري لانج ديزيز والبرونكيتس اللي هو اناتوميكال ديستراكشن. وفي نفس الوقت برضك الاكيوت اكسسربيشن برونكال ادم اللي هتشابه مع دي، بس احنا عارفين الازماتيك نو رول فور انتيبيوتيك، نو رول فور انتيبيوتيك خالص فيها خلاص بس لان معظمها فيروس، حتى ايه في القدر كله فيروس قليل قوي اللي بيبقى فيه اندرلاين كوز او في كوموربيديتيز هو اللي بيحتاج انتيبيوتيك. مش عمال على بطال الانتيبيوتيك، مش معنى المحاضره دي احنا ندي كده لا احنا محتاج نشخص حتى كلينيكال بيز وزاره البكتيريا برونكايتس او حتى المطلوب مننا كمان نعمل كونفرميشن اذا امكن عشان يبقى البروبر انتيبيوتيك في البروبر سيتويشن في منع الديستراكشن والضرر، منع البرونكيتس اند سيكتيف ماتش.